شوفوا قناة الهداف، شوف. الهداف. الهداف بعلامة الروم المروك، المروك، ها أنغولا، زيمبابوي، مصر، جنوب إفريقيا، جزر القمر، زامبيا، المروك، وراي المروك، مالي. قناة الهداف قلعت الراية ديال المغرب، دارت الرايات كاع ديال الدول الى ديال المغرب. هذه رسالة للناس هذوك اللي مازال مساكين نيه. زيدوا شوفوا واحد الكارثة اخرى اللي كانت في المقاهي باش تفهموني فين غادي نمشي. شوفوا هذه الكارثة. هنا احتفلوا بالهدف ديال مالي ديال التعادل، فين؟ في المقاهي تاعنا، ياك؟ احتفلوا بالهدف الاول التعادل ديال مالي، وكانوا باغيين المغرب يخسر. يعني هنا باش تفهموا يا اللي مشيتوا تشجعوا المنتخب ديالنا. زيدوا، مازال غادي نعطيكم غير بشوية بشوية. زيد. اصبر. الثاني هنا الرسالة ديالي غادي نوجهها للمؤثرين المغاربة اللي مشاو لقطر، ومشاو لقطر واليوم ما بانوش، كانوا في قطر وكانوا في كوتيفوار وفي هاد كاس افريقيا ما بانوش كاع. هذوك المؤثرين اللي كانوا مشاو لكوتيفوار وداروا السياحة لكوتيفوار ومنا بينوا كل شيء، ومشاو لقطر عاود بينوا كل شيء ديال السياحة في قطر، ولكن في المغرب ما شفناهوش. ما عليناش، حيدهم منه. انا هنا هذه الرسالة ديالي خصني نوجهها للشعب المغربي اللي كنت هضرت عليها ونهضر عليها وغادي نزيد نهضر عليها باش تكون توضيح. راه هذيك العقلية اللي دخلوها لكم ديال خاوه خاوه ومن، وانا كنت قلت لكم غادي توصل لهذا الحد. كاين مشجعين في المغرب وكانوا يشجعوا مالي، ماشي مغاربة ديالنا، كانوا يشجعوا مالي، وشفنا الفيديوهات ديالهم دايرين كاملين. وانت علاش مشيت تشجعهم هذيك النهار ضد السودان اللي بلد مسلم وشقيق حتى هو بلد مسلم؟ ها علاش مشيتوا تشجعوا هذو؟ شفتوا الخطا فين تحطوا فيه، ال piège اللي تحطوا فيه. إذا عندكم فرصة التدارك، تعرفوا شنو هي فرصة التدارك؟ هي ما نشجع لا مصر وما نشجع حتى فرقه، ونشجعهم هذوك برا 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 في مدينة الرباط، نقول لهم راني ضدكم والكاس نديها انا المغرب. وقفوا مع القجع، وقفوا مع المغرب، وقفوا مع بلادكم باش تديو الكاس صحة، لانهم راكم مستهدفين. شوف اقسم انا الامنية ديالي الى القجع يسمح هذا الفيديو يكولس ما يكولش، يشري دبابة الكلب صحة ويديه صحة. هذه امنيتي، يديه صح، فهمتوني؟ يشريه صحة، يشريه صح. امنيتي. علاش؟ لانه بنادم راه تلعب، شوف تلعب عادي. ها هو الوضاحي، انا حطيت لكم الوضاحي، حطيت لكم الصحافي الوضاحي، حطيت لكم هذاك ديال النهار اللي مشى الظلمة، حطيت لكم كل شيء. هذو راهم اصلا راكم مستهدفين، اصلا وقفوا مع بلادكم، ما توقف حتى مع واحد، روح وقف مع المنتخب ديالك ودير الحيطة وشوف كيما درنا حملات على الصحفيين ودرنا حملات على الدي جي هذاك اللي جراو عليه الدي جي، صافي جراو عليه ودرنا حملات، وراكم تشوفوا هنا كريم تضامن معاه وتضامنوا معاه غير هما المؤثرين. انا خصكم تكون عندكم message، هادو كامل بيهم خاصكم ديروا عليهم الهجومات نتوما بالمضاده وتبلعوا على المنتخب المغربي. ما تخليوش القجع في وسط المدفع هو والمنتخب المغربي، ما تخليوناش حنا في وسط المدفع. ماشي هنايا ها حنا نوريوكم كاع الفضائح واش داروا البارح في مقابله ديال مالي وضحكوا عليكم وانت تمشي تشجعه في الملعب. انا ما نصيبكش نهار غدوه ان شاء الله، غدوه ان شاء الله في المقابلة ديال ما نصيبكش، خصني نشوف هذاك 2000 3000 4000 ديالنا راه تشجع، ما نصيبكش. علاش ما نصيبكش؟ باش هو يولي يخاف. قعدوا في ديوركم، خليهم يدبروا راسهم، خليهم يدبروا راسهم، راه ما يمكنش. اكادير نتمناو حتى هذاك الجمهور ديال اكادير يقعد في دارو، راه ما يمكنش. بهاد العقلية غدير اللقب. واش بهاد العقلية تدير اللقب؟ راني وريتك اصاحبي، راك والله وتشد اللقب وتعطيه لهم يسبوك. لانه الصحفيين ديالنا والاعلام ديالنا رانا نعرفوا، نتوما راكم مازال ما تعرفوش الحوايج، كنا ننبهوها من الاول. ونبهت لها انا موقيتها ديال قطر، من جات من قطر وانا ننبه لها كيفاش غادي تكون، كيفاش غادي تكون. وهو كانت غير لا لعبه باش يدخلوا منها، وكاين اللي يضيفهم مسكين وكاين اللي يدير. ها هي طحتوا فيه، ضيفتوهم مشيتو تشجعوهم. ها. وريناكم فيديوهات الواقع، وريناكم الهداف واش دير قلعت لكم الراية، وريناكم الوضاحي اعلامي وقال لك خاص تحضيو معاهم، وريناكم وريناكم وريناكم. ولكن راه خاصكم نتوما ديروا واحد الغياجي، تحركوا، ما تمشي عنده l'hôtel، ما تعطيوهم تصريحات. هذوك المغاربة اللي انت راهم يصرحوا، ما عرفتش علاش يصرحوا لهم في القنوات ديالهم. ما تصرحوا لهم في القنوات ديالهم، بينوا لهم باش يخافوا منكم، بينوا لهم، بينوا لهم، بينوا انتم شكون. حنا معنا غير منتخب بلادنا، ما كان حتى واحد. علاش راك تعطي له تصريحات انت في القنوات ديالهم؟ علاش راك؟ ما فهمتش انا هادشي ما فهمتش. ما نصرحلوش، ما نتبعوش. واش نتوما خارج قناة النهار قدام؟